أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده أستغفر الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الأول والآخر والظاهر والباطن بيده الخير. يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده أستغفر الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الأول والآخر والظاهر والباطن بيده الخير. يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.